المولانا الرضا. عافية عافية عافية، حلو. قال مولانا الرضا. الله الله. ورواه ابن شبيب. الله الله. إن جدي الحسين الله الله مات عطشانا سليب. ما يخالف. إن يوم الحسين أقرح جفوننا. الله. وأذلنا عزيزنا. وأسبل دموعنا في أرض كربلاء، في أرض كربلاء. أحسنت. الله يوفقك يا حبيبي. أحسنت مصطفى. يعني هسه هو دقيقة وربع. ها حتى هم دقيقتين ما كمل. اي نعم. واختصر الموضوع. اكيد الموهبة واضحة. علي ممكن بنص دقيقة. اي اتمنى لك كل التوفيق.